ديال الاغتصاب الحيوانات كان منذ قديم، غير ما كانش المواقع الاجتماعية وما كانش الناس عندهم البورتابلات اللي كيسجلوا، ما كانش باش ما كناش عارفينه. حنا كجمعية كنتوصلوا بالعشرات ديال الحالات في الشهر. الامور ما بقاتش في البادية، ولات في الحضيض. في سيدي الحال واحد كان كاري جا تلقاو المشيشات مساكن، يا اما مغمى عليهم يا اما ميتين كيغتصبهم. كنلقاو هذوك الولاد ديال سيدي قاسم راه تبارك الله اللي عنده 17 عام اللي اغتصبوا حماره، جرو في بوسكوره، لقيناه راه دابا الحمد لله تربى في خدات واحد السيدة في مراكش رباتو، رجليه هكا محلولين حتى هرس ليه les pattes arrière ديالو بجوج مهرسين. الكلبات اللي كنكون كنسحبوا فيهم غير un cancer ولا هذاك كنمشيو نديوهم عند ال vétérinaire كنلقاوهم تعرضوا للاغتصاب. كتاكد لنا البيطريه ولا البيطري بانه اغتصاب بشري. الاعتداء الجنسي على الحيوانات يسبب لهم اضرارا خطيرة تؤدي في كثير من الاحيان الى النفوق. اضرار تيكونوا بزاف، يعني كاين un prolapsus، يعني ce qu'on appelle soit prolapsus.